هذه الساحات، هذه المظلات في ساحات المسجد النبوي الشريف. اليوم الجمعة عام 1446 2024. هذه الساحات هنا حيث الإيمان والأمان. منظر جميل. تغلق الآن. السكينة. الله الله الله، والله أجمل جلسة، أجمل جلسة هنا يا أخي. الواحد يجي مع زوجته مع أولاده، والله إنها قطعة من الجنة الآن يشعر الإنسان، ما بالك بالجنة. الله، المظلات الآن تغلق بشكل كامل. حقيقة السعودية عاملة حاجات في المسجد النبوي والمسجد الحرام. الله، دولة مباركة، دولة مباركة.